عليكم. جيسبر كو vous allez bien مدوزين نهاركم بخير وعلى خير وان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو بخير. دونك اول حاجه غنبدا بها ان شاء الله اليوم هي بغيت نقول لكم شكرا بزاف بزاف بزاف. ما يمكنش تخيلوا راه ما كرهت نتلاقاكم كاملين على لي ميساج الزوينين اللي صيفطوا ليا، على لي كومونتير اللي خليتو، لي جيم، الناس اللي بارطاجاو الفيديو. شكرا بزاف والله يخطيكم. وهذا الشيء غير تيخليني نزيد عاوتاني ولا موتيفاسيون ديالي تزيد ونزيد نعطي اكثر. دونك وما نعنقش، سورتو ما نعنقش انني نحط دي فيديو ديال اليوم. ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم كاع لي برودوي اللي كنت استعملت. حاولت نقسمهم لثلاثه ديال لي كاتيجوري حتى شوف هنا حيت حاطاهم قدامي. دي الوجه، لو كور اي لي شوفو. كم لي برودوي اللي استعملتهم وعجبوني وباقا تنستعملهم وتنشريهم ديما. لي برودوي اللي جربتهم عجبوني شويه ولكن ما نعاودش نشريهم، واللي ما عجبونيش واصلا ما كملتهمش. دونك هادو كاملين خليكم معايا حتى لاخر الفيديو غادي نوريكم. دونك غنبداو بالكاتيجوري الاولى اللي هي ديال لو كور. ان شاء الله نبداو بلا كاتيجوري الاولى اللي هي ديال لو كور. دونك بالنسبه للكوماج، من غير انني تندير كوماج مغربي بيان سور كاين هاد لو غوماج ديال ريتوال فريمون زوين. المهم ما بوبليسيتي ما والو، نبارطاجي معكم داكشي اللي استعملت. المهم هذا ديال ريتوال زوين بزاف. المهم قربت نكملو. الا شفتوه هما فيه واحد بحال الحبيبات صغيورين. المهم هذا سوا الا ما كنتش غندير غوماج مغربي تنديرو غير هو. ابري بارفوا تندير الغوماج مغربي وكنديرو حتى هو. المهم ريحته زوينه اول حاجه ريحته زوينه، كيخلي واحد ليدغاتاسيون زوينه لو كور وزوين. دونك هذا من بين الحوايج اولا لي برودوي اللي غنشريهم عاوتاني. المهم قرب يسالي غير كانوا تدين. المهم ريحته زوينه، هذا غادي نعاود نشريه عاوتاني ان شاء الله. غوماج باغ سويت عندي هاد لو جيل دوش ديال ريتوال، حتى هو زوين البنات اللي بغاو يبدلوا. المهم كاينه لا غام كامله كناخذ هذا واخده الغوماج لا كريم وحتى الويل دوش. غير ما بقاوش عندي باش يلحتو وبقى عندي هذا. المهم ما بقاش فيه بزاف، مي غير اون فوا نعاود نشريهم راه نعاود نبوستيهم لكم ان شاء الله في انستغرام. المهم بالنسبه للناس اللي مازال ما متابعينيش راني مخليه لكم لو لين في لا بار دانفو. المهم قلت لكم هذا حتى هو زوين البنات، غير خذوه. الحب ديالي هو هذا هاد لا كريم راه ما يمكنش تخيلوها شحال واعره. المهم هذه دابا شي عام وزياده، اكثر من عام وانايا من نهار بديتها وانا هي اللي تندير سي كابيافين. المهم هذه جو بونس هذوما. المهم هذه مابقاش فيها بزاف، مي هذه جو بونس هي جو بونس القرعه الخامسه ولا الرابعه اللي عندي. مي فريمون زوين. المهم انا كنكونسوميه بزاف حيت فريمون البنات جربوه واعر بزاف. ونيفو ديدغاتاسيون بلا ما نهضروا عليه ما تيخليش لو كور. عرفتي كاينين دي كريم تيخلي لك واحد لا تيكستور ديالو ديما ما تكونش زوينه وتيخليك تتلصقي ما عرفتش كيفاش غنبقى نشرح لكم. المهم تتبقاي تتلصقي. هذا لا، هذا لو كور تي ابسوربي بواحد الطريقه اللي دغيا. وعاد ديجا كاين بور لا بوساج هو اللي تناخذ انا. مع كنت نتبع التريتمون دونك لو كور ديالي كله ولا ناشف. دونك كناخذ هذه بور لا بوساج، كاين لا بور نورمال. دونك المهم شوفي انت على حساب البنات. شوفوا نهضر معكم بحال جالسه هدايا البنات شوفوا على حساب لو تيب ديال لا بول اللي عندك خدي. المهم هذا زوين بزاف بزاف بزاف، جو ريكوموند 1000%. البنات شوفوا غير لا تيب زعما ديال لا بول اللي عندكم وخذوه، مي فريمون زوين بزاف. المهم انا هذا نفعني قلت لكم ليدغاتاسيون والتريتمون اللي كنت متبعه. بالنسبه كما كتعرفوا مني كتكون متبعه ان بروغرام اليمونتير مني كطيحي لو بوا. المهم لي فيرجيتور وداكشي هذا ما خلاهمش ليا كاع فريمون. شوفوا ليدغاتاسيون ديال هذا راه قلت لكم هذا راه ما يمكنش عرفتي نهار يقطعوا ليا هذا مشيتي مي زوين بزاف. المهم خذوه. كاين عندي واحد اخر انا غادي نحاول نصوروا لكم حتى هو الا لقيتو، حتى هو زوين ولكن بالنسبه لي انا هذا توب 1 اللي ما عمرني نقدر زعما نتخلى عليه. المهم هذا زوين بزاف. بالنسبه لو برودوي الثاني المهم حتى هو زوين، مي ما عاودش خديته حيت انا كيبقى عندي التوب 1 الكود كور ديالي هو داك سي كابيافين. كاين هذا حتى هو زوين. المهم انا غنخليكم حيت جو بونس غادي يبان لكم مقلوبين، مي غنخلي لكم لا فوتو هنايا.
المهم قلت لكم هذا حتى هو زوين. المهم فيه ايدغاتاسيون 24 اور زوين حتى هو، ما تيخليش لكم ديك لا تيكستور ولا ديك التلصق في لو كور، زوين. مي بالنسبه ليا انا اللي بغيتو فريمون لايف ديالي سي كابيافين، واعر بزاف بزاف بزاف. دونك هادو بالنسبه لي كريم. ابري كاين هاد لويل ديال نوكس حتى هو زوين بزاف. كاين هذا الكلاسيك اللي عندهم، وعاد راه خرجوا واحد فلوغال حتى هو غزال، غير ما بقاش عندي من نوكس. انا تنحماق على هاد لا مارك. دونك عندكم هذا تاخذوه حتى هو زوين، ما بقاش فيه بزاف. مي ملي غادي يسالي ليا غناخذ الفلوغال، ما غناخذش هذا. مي بجوجهم زوينين البنات، دونك خذوا حتى هذا. دونك هنا لي كريم لويل بور لو كور. دونك غندوزو لي بيي. لي بيي كندير هاد لو غوماج هذا زوين، و نيفو د لا نوت ديالو غنخليها لكم هنا، ها هي. وغنخلي لكم لابليكاسيون في لا بار دانفو. المهم انا اي برودوي تنحاول ندوزو في ديك لابليكاسيون باش كنشوف لا نوت ديالو واش مزيانه ولا لا. المهم الا كانت فايت ابارتير من 13 سور 20 تنحاول نزعم فيه ناخذو. المهم عندكم قلت لك هذا لو غوماج هذا، وكاينه لا كريم ديالو لا كريم بلا نوات دو ماكاداميا. سوا كندير هذا سوا كندير لا كريم غليسيرين ديجا خديته من المغرب. المهم البنات اللي في المغرب هذا زوين بزاف. المهم هو اللي كناخذ. سينو كندير لويل دو غليسيرين بور، ها هو كيجي بحال هكا. المهم هادو بالنسبه لي كريم، ولا بالنسبه لي برودوي اللي كنستعمل بور لي بيي. وهادو غادي نعاود ناخذهم. هذا ملي غنزل المغرب ان شاء الله غادي نعاود ناخذ منه، حيت كنت اول مره كنجربو مي فريمون زوين بزاف. دونك غادي نعاود ناخذو. غادي نبارطاجي معكم دابا جوج ديال لي برودوي اللي زوينين بزاف، تقدروا حتى هما تجربوهم. البنات كيعرفوا لي بونت كراست هذا زوينين بزاف. مي البنات اللي عندهم دي دون سونسيبل ما تنصحكمش به. المهم كيجيو بحال هكا، كتكون فيهم اون بوند بوغ الفوق وحده لتحت. مهم زوينين. وهذه اللي عندي انايا بوغ 30 مينوت. ما تنديرهاش يوميا، حيت كما قلت لكم هو ديجا الا كان عندكم دي دون عاديين تيوليو سونسيبل شويه، كانوا سونسيبل تيوليو اونكور بيان. دونك بالنسبه للبنات اللي عندهم دي دون سونسيبل بلا ما تاخذوه. دونك انا هذا ما تنديروش يوميا، تنديرو نهار بحال دابا باغا نخرج ولا عندي شي حاجه غادي نديرها. نديرهم سورتو انني واحد الانسانه اكرو القهوه، تنشربها 5-6 مرات في النهار. دونك اوتوماتيكمون تيولي سنانك ما تيبقاوش بيض. اكرو القهوه، الناس اللي كيشربوا القهوه دونك عارفين المشكل اللي كنعانيو منه. يعانيو منه كلشي. دونك هادو تنديرهم كنديرهم نهار تنكون خارجه، ولا نهار اللي محتاجه فيه سناني. محتاجه فيه سناني تنستعملهم. تنديرهم 30 مينوت صافي وتتحيدوا. البنات ما تخليوش لو برودوي في سنانكم، حيت نورمالمون ملي كتحيدي لي بوند الا بغيتو ابخي نقدر ندير لكم فيديو كيفاش تستعملوهم، ولا نقدر نبارطاجي غير سور انستغرام. بالنسبه نعاود رابيل الناس اللي مازال ما عنديش انستغرام، غنخلي لكم لو لين في لا بار دانفو، دخلوا مرحبا بكم. دونك كيما قلت لكم تنديروا ابخي تنحك سناني بنفس الدونتيفريس حتى هو كراس 3 دي. ما عنديش دابا تنصوروا لكم من بعد. المهم هادو مي كيما قلت لكم عندكم سنانكم سونسيبل بعدو منه، انا بريئه منكم. بالنسبه لاخر برودوي هما دي برودوي ديال سيفورا. هاد لي ماسك تاع لي نون زوينين بزاف. المهم كيجي فيهم لو برودوي داخل، تتخليوهم 15 مينوت وتحيدوهم. من بعد تديروا غير بتي ماساج ليديكم وتخليو لو برودوي فيهم. كاينه هاد لا غام هادي ديال كاين هادي برودوي ديال اليدين. كاين لا ميم شوز بالنسبه للبيلين ويدغاتاسيون بور لي بيي. المهم هادو هما اللي تناخذ بزاف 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 حيت فريمون زوينين. ابري كاين هذا ديال ايدغاتاسيون، كاين واحد اخر نوريسون. المهم كتختاروا نتوما شنو بغيتو. بقى الا بغيتو نقدر نعاود منين ناخذ جداد نعاود نصورهم لكم حتى هما نحطهم لكم ان شاء الله في انستغرام. وعندي ان اوت برودوي بالنسبه هو كاين في لا كاتيجوري ديال كاتيجوري كور، اللي هو هذا ديال لا مارك سيرافي. هذا بالنسبه للبنات اللي عندهم سورتو نيفو ايبيلاسيون ديال لي جامب. كاين اللي كتكون كيبقاو عندهم دوك واحد لابو كما كيقولوا بو بولي. هذا تيحيد هذوك لي بوال اللي تيبقاو لي بوال انكارني، ولا لي بوال اللي ما تيقدروش يطلعوا.
عرفتش شرحته مزيان ولا لا. المهم جو بونس سورتو البنات تكونوا فهمتوني. هذا قالوا انه تيحيد هذاك كيحيد هذا المشكل وتي او نيفو هيدراتاسيون. انكونفيرمي لكم من دابا يلاه بديتو، يلا كي عاد خديتو جو بونس دابا شي 2 سيمين باش خديتو. او نيفو هيدراتاسيون غيان ادير، واعر بزاف. بالنسبه واش المشكل باقي ولا لا خاصني نجرب، وباش ما كان اون فوا نكمل هذا غنقول لكم ديك الساعه لو روتور ديالي واش زوين تاخذوه ولا لا. عاد سيرافي دابا راه كلشي ولا تيهضر عليها، واغلبيه ديال البرودوي عندها زعما ديالها زوينين. وحتى اختي ديجا عندها الجيل نيتوايون، لا كريم هيدراتونت و لو ديماكيون، و بور لانستون تشكرهم زوينين بزاف. حتى كان راه نجربهم انا ونقول لكم، ولا نعطيكم لو روتور ديكسبيريونس ديالها هي ديريكتوم. دونك لا ندوزو الكاتيجوري الثانيه، كاتيجوري فيزاج. فيزاج غنبدا لكم بالكوماج، هو الاول اللي هو ديال هاد لا مارك اوريجين. واعر بزاف، سورتو البنات اللي عندهم لابو سونسيبل وما تيخصهمش دوك لي غران يكونوا كبار. المهم هذا زوين بزاف، المهم خذوه. ديجا انا ديجا اول حاجه الريحه ريحته زوينه وتيعجبني كيخلي لابو بيان هيدراتي وتيخليها ليس. المهم خذوا هذا بالنسبه للكوماج. ندير غير شويه اون فوا ولا دو فوا بار سيمين. وعندي هذا اللي تنحمق عليه فريمون زوين بزاف، وكنشري ونعاودو اللي هو هذا الكوماج ديال لوريال اللي بالقهوه. كاين واحد اخر بالكيوي جو بونس. المهم هذاك كندرتو دار ليا رياكسيون ماشي هي هذيك في وجهي، دونك ما بقيتش كنعاود ناخذو، عطيتو لختي. وهذا هو اللي زوين. بالنسبه لدوك لي غران ديال السكر اللي فيه رقاق بزاف بحال هذا ديال اوريجين، دونك داكشي علاش كنحاول ديما تنديرو ما تيدير حتى شي رياكسيون لوجهي. المهم هذا انا نخلي لكم صورته حتى هو هنايا. ريزولطا ملي كديروا داك الكوماج ديال لوريال تيخلي ديجا كيعطي ان ايكلا، لابو ديالكم تتكون يعني بيان نيطويي. المهم هذاك البنات غير جربوه على حسابي، فريمون زوين بزاف. بالنسبه لي زوت برودوي اللي نشريتهم ونقدر نعاود نشريهم، اللي هما لي برودوي ديال ذا اوردينري. هذا صراحه هذا هو داك البيلين ديالهم زوين، ولكن بالنسبه للبنات اللي عندهم لابو سونسيبل غير بعدوا منه، حيت المهم مابقاش عندي شي تصويره نوريكم كيفاش درتو كيفاش ولا ليا وجهي. دونك ما بقيتش عاود قربت ليه، ولكن اختي اللي عندها لابو نورمال جاها مزيان، دونك تدوزي تاخديه. وكاين هذا بروم هيدراتون ديالهم ديال اوردينري، حتى هو نخليكم لي فوتو. هذا حتى هو زوين، ما بقاش فيه صراحه ما هذا لو سيروم بلوتو. هذا ما بقاش عندي فيه بزاف، مي صراحه ما عرفتش واش غنقدر نعاود ناخذه ولا لا. مي زوين بزاف البنات، غير جربوه. انا بخا نقول لكم علاش نقدر ما نعاودش نشريه. ابخي هذا الا كانت عندكم لابو نورمال، كانت عندكم لابو سونسيبل بعدوا منه. لقد انا تنقول لكم راه كيدير واحد الرياكسيون راه ما يمكنش تخيلوها. راه كيولي وجهكم عرفتوا منين كتبقاو في الشمس بزاف حتى وجهكم تحسوا به تحرق بحال هكاك. هذا هو هذه لا رياكسيون اللي تيدير لي انا. هذا فوجهي كتولي خصني 2 سيمين باش الله يرجع ليا وجهي كيف ما كان. نو هذا ما بقيتش درتو مره واحده، ما بقيتش عاودت درتو. غادي ندوز لي برودوي ديال لا روش بوزاي، مي فريمون تيعجبوني بزاف. وهذا لو سوان ريباراتور هذا زوين بزاف، سورتو البنات اللي ديجا متبعين التريتمون ديال لاكني، وبالنسبه للبنات اللي دايرين لو سوان ميكرونيدلين. المهم انا دايراه. وهذا هو ديال لا كريم اللي كندير يوميا، تنديرها الصباح وتنديرها في العشيه، وكندير معاها هاد ليكرون سولير. هذه غزاله بزاف. كانت عندي هذه ديال فيشي، هذه اون ايكرون تانتي حتى هي زوينه، ولكن هذه عجباتني. نقول لكم علاش عجباتني. هذه فاش نديرها وجهي تينشف واحد شويه، وانا ما تنحملش وجهي ينشف ليا. هذه لا، هذه تتخلي راها او ميم طون بروتيكسيون و او ميم طون هيدراتاسيون للوجه. المهم بغيتو تجربوا خذوا هذه. بغيتو ايكرون ميم طون باش الملامس، بغيتو غير هذه. المهم انا تنحاول نتفادى لو ماكسيموم بوسيبل ما نديرش، سورتو ملي كنكون متبعه ان سوان ما تنديرش فون دو تان تنديرو غارمون الا كنت
مضطره انني نديرو. دونك هذا سينو بالنسبه للبنات اللي ما يمكنش ما يديروش اكران، ما يمكن زعما ما يديروش فون دو تان، عندكم هذا زوين فريمون زوينه هاد ليكران. دونك جربوها. وكما قلت لكم راه كتجي بحال دايره فون دو تان، انا نوريكم بحال دايره فون دو تان. او ميم طون راه عندك بروتيكسيون بلس 50، وهذه حتى هي صراحه بلس 50. مي انا بالنسبه ليا ما مجرباهم بجوج بور لانستون. هذه اللي تتعجبني وهي اللي تندير. دويت على ليكران ديال الوجه. دابا بروتيكسيون ديال بور لو فيزاج. غادي نهضروا بروتيكسيون بور لي ليفر. هذا غيكونوا البنات كاملين. قولوا لي في لي كومونتير واش عندكم ولا لا. مي كي سالي تنعاود نشريه، تنعاود نشريه. جربت بزاف ديال لي بون ما ليفر، ولكن كارميكس كيبقى لو توب بالنسبه ليا. كان عندي هذا وكان عندي داك لو بتي بو صغيور غير ما لقيتوش، ما عرفتش فين حطيتو. مي هذا زوين بزاف. سوا تاخذوا الناتور سوا تاخذوا هذا كاين هذا بالفريز وكاين واحد اخر بالسوريز، مي واعر بزاف. عاد عندكم بروتيكسيون بلس 15. دونك زوين. كيعطي واحد ليدغاتاسيون واعره بزاف. بصراحه بالنسبه للبرودوي تيعجبوني، ما عرفتش كيفاش نوصفهم. خاصكم تجربوهم باش تحسوا اشنو بغيت نقول. المهم هذا زوين بزاف، خذوها البنات. اوكي. وبالنسبه لي جيل نيتوايون تنستعمل هذا، نخلي لكم صورته هنايا. هذا واعر، شوفوا هذه ثاني وقيله ثاني قرعه ديال واعر بزاف. بالنسبه هذا بالنسبه لا بو سونسيبل بو غراس. لا بو جي ميكست. عندي لا زون تي غراس و لو ريست ناشف. دونك او سونسيبل. دونك هو اللي كناخذ هذا. ابري شوفوا راه كاينين بور دوطخ بو واعر بزاف. كنستعملو يوميا صباحا مساء. زوين بزاف بزاف بزاف. يعني البنات اللي مازال يلا كيفكروا ما عارفين شنو ياخذوا، كنقول لكم الا كانت سورتو لابو ديالكم بحالي بو سونسيبل غادا شويه غراس او لا ميكست، جربوا هذا وردوا عليه. كنت نسيت ما دويتش عليهم في لي سوان بور لو كور. المهم هاد جوج هاد لي دو كريم فريمون زوينين. سي دي كريم بور لي مان. هذا تنديرو يوميا صباح مساء فين ما تفكروا تنديرو. عندي هذا وعندي الصغور ديالو حاطه عندي في الصاك. عندي هذا حتى هو كريم بور لي مان ديال اوكسيتان، وهذا ديال ريتويل. اونتر لي دو صراحه بجوجهم زوينين، مي جو بريفير هذا على هذا. بيان سور تلصق الايدين. ما عرفتش كيفاش نوصف لكم. المهم الا فهمتوني قولوا لي كيفاش نقدر نقولها. مي لا ما تعسي ديك التلصق ان يدك كيتلصقوا ما تنستحملهاش. دونك هاد جوج زوينين، خذوا هذا هو اللي تيعجبني انا. مهم بالنسبه ليا سي ان بوين دو فيو بيرسونيل، مي هذا زوين بزاف. تنقولوا ختامها مسك. غادي نكمل الكاتيجوري وغادي نحبس الكاتيجوري باش ندوز الكاتيجوري ديال الشعر باحسن مارك. دابا جربت تقريبا شي عام باش كنستعمل هذه دو برودوي بلوتو برودوي توب 1 عندي. انا غنوريه لكم. ومن تما فيما كتسالي ليا كنعاود ناخذها. اي بنت تسولني على هذا شنو نقدر ندير، نقول هذه اللي هي لا مارك امبريوليس. كنت شفتها عند واحد الميك اب ارتست سورتو. هذه خزاله بزاف. وخديت معاها هاد لو ماسك هيدراتون. المهم بالنسبه لهادي انا نخلي لكم لا فوتو ديالها. هاد لا كريم هيدراتون غزاله بزاف. غير لا كريم تقدروا ديروها باز ماكياج، تقدري ديريها ماسك تخليه ديري. المهم انا نقول لكم زعما كيفاش كنستعملها. المهم كريم هيدراتون تقدري ديريها باز ماكياج، وبالنسبه تقدروا ديروها ماسك. ابري لو ماسك تقدروا ديروا هذا. سينو بغيتو عندي انا هاد لو ماسك هو اللي تندير باش كنحاول نتكيس على هادي. مي ابري ما بغيتوش تشريو هذا، غير هادي تقدروا ديروها اون فوا بار سيمين. تخليوها ديروا اون كوش كبيره، تخليها حتى لو كور ديالك حتى الوجه ديالك يشربها مزيان. يعني ما كيبقى صافي كتمسحي داك ليكسي بشي كوطون وصافي، كوطون ديسك وصافي، وهانتي درتي لو سوان ديالك. مي هادي شوفوا يا الناس الا لقيتوها جربوها. ديجا خذوا هاد الصغيره جربوها، ولكن ما تندموش. واخا زعما انا نقدر نقول لك سيري خذي التوب الكبير ما غتندميش عليه كاع، حيت فريمون واعر بزاف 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 بزاف. المهم كاع صحاباتي فيما كتقول لي كريم هيدراتون تنقول امبريوليس.
مي زوين بزاف. المهم جربوه. هكا غنكون كملت كاتيجوري 2 بالنسبه لي برودوي اللي يعجبوني واللي غنعاود نقدر ناخذهم. غنخليكم كلشي لو ديتاي في لا باغ دانفو. لي فوتو راني قلت لكم غنحطهم لكم حتى هما باش يبانوا لكم مزيان. وغادي ندوز دابا لا كاتيجوري نيميرو 3 اللي هي اخر كاتيجوري عندي في فيديو، اللي هي ديال لي برودوي اللي كنستعمل للشعر. كاتيجوري 3 كيما قلت لكم خليتها بور لي برودوي اللي استعملت لشعري، pour les au niveau des soins au niveau de shampoing les masques المهم كلشي. وغنبدا لكم بلي برودوي اللي جربت اللي بنادم مكنش يدوي عليهم مي ما عجبونيش بيرسونيلمون، ما عجبونيش ما عمرني ما غنعاود نشريهم. ماشي كنقول لكم ابخي يقدر البنات يجربوه ويجيهم زوين، كل وحده وكيفاش غادي يجي. هو هذا كلشي كان كيهضر عليهم، جربتهم ماشي شي حاجه اللي فريمون تقدر يعطيك ريزولطا في لوتيليزاسيون الاولى الثانيه، ابخي الثالثه ما يعني ما زوينش. المهم حتى لا كومبوزيسيون ديالو ماشي شي حاجه طوب. دونك هادو بالنسبه لي برودوي بقى يقدروا البنات تجربوا. هذا راه كاع ما خديت غير الصغير ديالو مي باقي فيه ما استعملتوش بزاف. هذا كملته حيت كان خصني نكملو كملته مي صراحه ماشي شي حاجه طوب. كيما قلت لكم هادو بالنسبه للشامبوان ولا بخي شامبوان اللي استعملت، مي كما قلت لكم ما غاديش نعاود ناخذهم. بالنسبه للماسك كنت جربت هذا ديال كيغاستاس زوين ولكن ما غاديش نعاود ناخذه. وجربت هذا لو سيروم حتى هو بنفس لا مارك، حتى هو باقي فيه ما غاديش نجربهم. علاش؟ ماشي حيت خايبين، المهم زوينين. في ديك لا بيريود فاش كنت كنستعملهم كانوا زوينين، ولكن من نهار لقيت لو بونور ديالي صافي شوي فيدال ما غاديش نعاود نبدلو. هما اللي غادي نوريكم دابا. دونك دابا غادي نوريكم لي برودوي اللي جامي نعاود نبدلهم جو ريست فيدال افي. هما لي برودوي ديال ويلا، المهم عرفتش ويلا فيلا، المهم كل واحد كيفاش كينطقها، ها هي نطقوها ما بغيتو، اللي هي هاد لاغام فيزيون. هاد لاغام فيزيون واعره. جو بونس هادي الثالث ولا الرابع وقيله اللي خديته، مي واعر بزاف بزاف بزاف. المهم عندي لابخي شامبوان لو شامبوان اي لو ماسك واعرين بزاف هاد لاغام. كنت واخده من لا ميم مارك، كنت واخده هاد لاغام هادي حتى هي زوينه، ولكن كتبقى فيزيون هي التوب 1 عندي. بالنسبه للسيروم علاش قلت لكم ما بقيتش كنستعمل هذا حيت ولا عندي هذا واعر. قلت لكم بالنسبه لو سيروم علاش ما بقيتش كندير هذاك ديال كيغاستاس ولا اللي كنت كندير حتى ديال جو بونس السيف، حيت لقيت هذا راه ساهله خاصني غير نعاود نمشي ناخذو. ديجا ريحته زوينه، تيخلي واحد ليدغاتاسيون للشعر واعره بزاف. سورتو ملي كتبان بعد ملي كديروا بروشينغ زوين بزاف. المهم البنات الا لقيتوه ما عرفتش، المهم بنات فرنسا هنايا غتلقاوه. كاين في المغازا، نخلي لكم سميتو هنايا مابقيتش عاقله عليه. و جو بونس داير شي 20 اورو تقريبا. كاين هذا وكاين اللي صغر منه، جو بونس صغر داير شي 11 اورو واقيلا. بالنسبه لبنات المغرب صراحه ما عرفتش فين تقدروا تاخذوه، مي الا لقيتوه ما تفكروش جوج مرات خذوه حيت فريمون زوين بزاف. فالشامبوان البنات اللي شعرهم دهني، المهم انا في البيريود اللي كنت متبعه فيها التريتمون ديال لاكني، كان مهم لي زومون كانوا تخربقوا ليا شويه، وشعري نورمالمون انا شعري ما ناشفش وما ميدمش، مي ولا ميدم في ديك البيريود. دونك كنت كندير هذا لو شامبوان هذا صراحه نديرو غير هنايا ما تنهبطوش لشعري كامل، زوين. بالنسبه للبنات اللي تعانيوا من ان شعرهم دهني بزاف جربوا هذا. ابخي كونسلتيو لو ديرماتو ديالكم، مي الا بغيتو جربوا. ميم انا جربته فريمون زوين، مي بور لانسون كو شعري ولا دابا رجع كيف ما كان. دونك هذيك هي لا غام اللي كنستعمل، هي لا غام فيزيون. بونس كو جي في لو تور ديال كاع لي برودوي اللي استعملت. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا من بدايه الفيديو حتى لدابا. بالنسبه للبنات اللي عندكم دي كيسيون ولا بغيتو زعما عندكم دي كيسيون بور دي برودوي اللي انا ما ذكرتهمش هنا، سولوني الا كنت مجرباهم افيك ان غون بليزير نعطيكم ان روتور ديكسبيريونس ديالي. كنت ما مجرباهمش نقدر نجربهم ونقول لكم شنو كاين.
مهم خليو لي دي كومونتير. مهم هنا كملت لي سوان كاملين. بغيت نقول لكم لا روتين اللي تندير بالنسبه للويل اللي كنديرهم لشهرين، قولوا لي في لي كومونتير، هكا ندير لكم فيديو خاص غير بهم، شنو اللي كناخذهم، منين تناخذهم، شنو كنميلونجي، شنو تندير وهذا. بيان سور نقدر نبارطاجي معكم افيك ان تري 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 غون بليزير. اوكي ابري بغيتو نعطيكم عاوتاني نديرو لا ميم بريسك لو ميم ستيل ديال الفيديو مي بور دي برودوي ميكاب اللي كنت استعملت حتى هي، علاش لا. المهم غير قولوا لي نتوما شنو اللي تبغيو، و بيان سور ندير لكم فيديو افيك ان تري تري غون بليزير. غنقول لكم بيزوات لكم، شكرا لكم انكم بقيتوا في الفيديو حتى الاخر. و سامدي بروشان ان شاء الله. بيزو.